أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. الذين يبلغون يخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. आवाज एक आवाज اذكروا الله ذكرا كثيرا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا وسبحوه بكرة وأصيلا الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا استغفر الله. وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي
عليكم وملائكته والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. صدق الله العظيم.